المحطة بلا سفر تكسر الخاطر، والقطار يضوج إذا قبط فراغ. القطار بديرة أهلي سمعت بي قبط فراغ، قلت فرصة خل أسافر. اجيت ملهوف ارد اسافر، قالوا ابقى باكر. ردت اقول لهم ليش؟ قالوا عطل عندنا معرفة من يستحق يا اللي يسافر. ابقى باكر، اليوم خلصة بأي طريقة، لهي نفسك بالجقاير. خلصت اوراق الجقاير والمعامل عزلت، خلصت جقاير وانا اعيش اليوم نفسه وماكو باكر، ماكو باكر. قال احس الشيب اخذني وعدني عط صوب المقابر. ردت ادخل قلت لا، قالوا ابقى قلت حاضر. لا رضوا بي انا اسافر، لا رضت بي المقابر. قلت احسن شيء انام العمر كله. زين انا شلون انام العمر كله؟ لازم اشرب عمري كله. وشربت ودخت وسكرت، سلهمت نامت عيوني، وحلمت هم ردت اسافر بالحلم هم فتشوني.